تكرار الكلام عند أطفال التوحد واحدة من أكبر المشاكل اللي بيقابلوها الأهالي وما بيعرفوش يعملوا معاها إيه، وممكن تستمر لفترات طويلة وهي زي ما هي ما بتتغيرش، وممكن تمرافقة مع الولد سنوات وسنوات ولازال الطفل بيكرر بيكرر بيكرر. طيب هنعمل إيه في قصة التكرار وإزاي أقدر أتخلص منه بشكل سريع؟ خليكم معانا، اوعوا تروحوا بعيد. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على تكرار الكلام، مشكله تؤرق كل ام عندها طفل توحد بيتكلم، بالذات في السن الصغير، وبتبقى متضايقه وبتبقى قلقانه، انا ابني بيكرر كلام، انا مش عارفه اعمل ايه. وطبعا لازم الام تبقى فاهمه كويس قوي ان طول ما الطفل بيكرر الكلام معناها انه عمره ما هيتقبل في مدرسه عاديه. لازم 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 تتخلص من تكرار الكلام، والولد يبتدي يبطل التكرار وفي نفس الوقت يبتدي يتعلم سؤال والاجابه عشان تقدري توديه مدرسه والناس ما تلاحظش ان هو عنده مشكله، لان انا هدفي ان الطفل يروح المدرسه محدش عارف ان هو عنده توحد. عشان كده لازم نتخلص من تكرار الكلام. لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتوره حنان محمود في اماره عجمان في الامارات العربيه المتحده، مركز الاوج، هو مركز موجود عشان يخدم اطفال التوحد بجميع درجاتهم، والمركز ده تحت رعايه الدكتوره حنان محمود، واحده من افضل دكاتره اطفال التخاطب المتخصصه في تدريب وتاهيل اطفال التوحد. لكن لمعلوماتكم، لما ببدا مثلا بيجيلي طفل وببتدي اعلم الام ازاي تشتغل وابتدي احط لها خطه، والولد ما بيتكلمش، وبنبتدي بقى نشتغل وبعلمها تعمل ايه عشان الولد يبتدي يتكلم، ببقى مستني اللحظه دي لما بتيجي ببقى انا في منتهى السعاده. ليه في منتهى السعاده؟ لان لما طفل التوحد بيوصل لمرحله انه بدا يكرر الكلام، من وجهه نظري لو فعلا اللي بيشتغل معاه عارف هو بيعمل ايه، انت عمرك ما هيبقى عندك مشكله في الكلام مع الولد ده. انت خلاص هي مساله وقت وخطوات انت بتبقى عارفها والولد بيبتدي يتحسن فيها. عشان كده مرحله تكرار الكلام بتبقى فعلا ممتازه عشان الطفل بيبتدي يكتسب بيها اللغه، فبيتكلم اكتر، بيقول جمل اكتر، بيقول تلاقي الحروف بتاعته ابتدت تبان اكتر، نطقه بقى افضل، كلمات جديده عمال يقولها، تركيبات جمل جديده عمال يقولها، بقى بيتكلم الصبح والظهر وبالليل وابتدى يتعود على الكلام. فتكرار الكلام بالنسبه لي دي من اللحظات اللي انا شخصيا ببقى سعيد فيها لما طفل التوحد بيوصل لها. طب ده هل الطبيعي ان هو يكمل في القصه دي؟ لا طبعا. تكرار الكلام له وقته. ايه هو وقته؟ بفضل سايبه وما بقربش منه ولا اجي ناحيته طالما الطفل عمال اللغه بتاعته بتزيد، طول الجمله عمال يزيد كويس، بقى بيتكلم طول النهار. وتيجي الام تيجي تشتكي لي، تعالى شوف لي حل، انا ابني طول النهار من ساعه ما بيصحى لغايه بتنام عمال تكرار في تكرار في تكرار في تكرار لغايه ما بيوصل لجمله من 3 كلمات. انا ما عنديش اي مشكله خالص في تكرار الكلام، بالعكس انا ببقى سعيد فيه. ولكن اول ما يوصل لجمله من 3 كلمات ساعتها بقول للتكرار شكرا كفايه، التكرار من النهارده ممنوع ومرفوض، ولازم نقاومه ونقاومه بشده عشان نقدر نبتدي نتخلص منه. لكن عشان تقدر تتخلص من تكرار الكلام لازم الاول تعلم الولد ازاي يجاوب على الاسئله. الاثنين بيمشوا بالتوازي مع بعض. انت بتعلمه ازاي يجاوب على السؤال وفي نفس الوقت ابتدي تقاوم موضوع تكرار الكلام. الاثنين بيمشوا مع بعض بحيث ان انت في خلال شهر يكون الولد ابتدى بيجاوب على الاسئله بشكل كويس وبطلته يبتدي يكرر الكلام. لازم الاثنين يبقوا مع بعض. التعلم السؤال والاجابه يبتدي يتحسن، تكرار الكلام يبتدي يقل. طيب ازاي يتعلم السؤال والاجابه؟ انا شرحته في الفيديوهين اللي قبل كده، تقدروا ترجعوا للفيديوهات بالتفصيل. طيب تكرار الكلام، اول ما الولد يبتدي احس ان هو ابتدى يفهم يعني ايه سؤال ويعني ايه اجابه، هنا انت ما عندكش عذر. انت ليه بتكرر الكلام؟ انا بسالك، زمان ما كنتش بتعرف تجاوب فكنت بتكرر، دلوقتي انت ليه بتكرر ما انت بتعرف تجاوب كويس؟ يعني هعتبرها صفة من صفات التوحد اللي يجب التخلص منها. طيب هتتخلص منها ازاي؟ لازم الولد يبتدي يعرف ان هو عمل حاجة غلط، لازم الولد يبتدي يعرف انه عمل حاجة غير محببة وغير مرغوب فيها وما ينفعش انها تتعمل، ويعرف كويس قوي ان هو كل ما بيعملها هتحصل مشكلة. بمعنى ايه؟ بمعنى ان من اللحظة ان الولد بيبتدي يتحسن سؤال الاجابة، ماما هتحط قانون مقدس في البيت. انا ما عنديش حاجة اسمها حد يكرر كلام في البيت، وكل مرة الولد ده يبتدي يكرر فيها الكلام ماما هتعمل حاجتين مهمين. واحد، هتغضب منه جامد جدا كويس، بالظبط كأنك ايه، عارفة لما ابنك مثلا يروح يحط صباعه في الكهرباء، انت بتبقى رد فعلك ازاي؟
بتغضبي ووشك بيبان عليه ان انت مخضوضه وصوتك بيعلى وايه اللي انت عملته دوت، بحيث ان الولد نفسه بيبص لك ايه وانا عملت ايه؟ انت عملت غلط. والطفل حتى اللي عنده سنتين لما بتعملي معاه كده مره مرتين قبل ما يروح الكهرباء تلاقيه راح باصص لك كده يشوفك بصاله ولا لا، فهو عارف ان ده غلط. فده اللي انا عاوز طفل التوحد يوصل له، يبقى عارف ان هو بيغلط. فلما كل ما هيكرر الكلام هيبقى رد فعلك غاضب فعلا. النقطه الثانيه انه هيعاقب، انه هيقعد ربع ساعه على الكرسي عقاب. كل مرة هو يكرر ماما بتغضب وماما بتحطه على الكرسي ربع ساعة، وهتقعد الربع ساعة وما انتاش قايم. هيكرر ماما تغضب هيقعد ربع ساعة ان شاء الله، من ساعة ما بيصحى لغاية ما بينام يفضل قاعد. لازم يحس ان هو لما بيكرر الكلام بيخسر. هو مش عاوز يخسر، انا ما بحبش اقعد، انا عاوز اروح واجي واعمل. طب خلاص، بما ان انت ما بتحبش تقعد يبقى ما تكررش الكلام. طب انا بحب اكرر الكلام، خلاص يبقى ماما هتغضب منك وهتخليك تقعد. لما يلاقي نفسه مزنوق ولاقي نفسه مش قادر يتحمل العقاب اللي ماما حطاه، طب خلاص امري الله، عشان خاطر العقاب القوي دوت هبتدي ابطل تكرار. فتلاقي التكرار عمال يقل بس في نفس الوقت الاجابه على الاسئله برضو عماله تزيد لغايه ما توصلي في شهر واحد ان الولد ابتدى يجاوب على الاسئله بشكل كويس، والتكرار باقل ما يمكن، وبل لدرجه ان هو يعني انتهى تماما. طبعا شهر تنتهي منه دي صعبه، ممكن في الشهر الاولاني تنتهي منه بنسبه 70% 80%، ويفضل لك 20% تكملي معاه للشهر الثاني ان انت بتغضبي منه وتعاقبيه وابتدي يقعد على الكرسي كويس. فالقصه هتمشي كده. من النهارده انت مالكش عذر للتكرار اللي انت بتكرره، وماما مش ممكن هتسمح بالتكرار ابدا. واوعي تفوتي مره، لان انت لما بتفوتي له مره يكرر وتسكتي ده معناه ان انت بتدي له امل ان هو يعمل الحاجه اللي بيحبها اللي هي تكرار الكلام من غير ما يتعاقب، فبيبقى عنده امل كل مره ده هيحصل فيبقى يستمر. لكن لو هو اتاكد تمام التاكد ان كل مره هو هيكرر كلام ماما هتغضب وماما هتقعدني على الكرسي ربع ساعه والكلام ده لا جدال فيه، وانت هتعمليه بابا هتعمله اخواته الكبار هيعملوه، لما يعرف انه مش قادر يهرب منكم هيبتدي في الاخر يستسلم، يبتدي يبطل التكرار لغايه ما تبتدي تتخلصي منه. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات فادتكم. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق، واوعى ننسى نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا.